بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. الله ما شاء الله. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. الله سبحانك يا رب. ما شاء الله. الله الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. الله ما شاء الله. طيبين. أحسنت. هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. الله الله ما شاء الله. سبحان الله. ما أحسن هذه الإعادة. ماشي. هداني ربي إلى صراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. الله أكبر. وما كان من المشركين. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء
أكبر. أحسنتم يا شيخ. الله الله. الله الله. الله الله. وفقنا الله. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها الله الله. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. الله. زيدك. زدنا زدنا يا شيخ. الله يفتح عليك. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. الله أكبر. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ. حياك الله. بارك الله. تقبل الله. الله الله. وما كان من المشركين. الله الله. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. الله. ما شاء الله شيخ. حركة. الله الله. أحسنتم. الله. هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. الله الله الله. ما شاء الله. حزين. مقام كرد. ما شاء الله. ممتاز يا أخي. بارك الله. وما كان من المشركين. الله الله.
قل ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. الله أكبر، ما شاء الله. الله جميل والله العظيم، ما شاء الله شيخ. زدنا. لا شريك له. الله لا شريك له. الله. وبذلك أمرت. أيوة سبحانك يا رب. الله الله. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. زينتم ما شاء الله، أحسنتم، طيبين. الله الله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ، جذابة رائعة، ما شاء الله، أحسنتم. لا شريك له. الله. لا شريك له. الله. لا شريك له. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله الله. ما شاء الله. جميل. الله أكبر. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. سبحانك يا رب، ما شاء الله شيخ، والله العظيم ما شاء الله. لا شريك له. الله. لا شريك له. الله. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله يفتح عليك. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء. الله. ما شاء الله، مميز ما شاء الله. ولا تكسب كل نفس إلا عليها. الله. سلام. ولا تزر وازرة وزر أخرى. ما شاء الله.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها. ما شاء الله. الله أكبر. ولا تزر وازرة وزر أخرى. يا سلام. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. ما شاء الله زينتم. ما شاء الله شيخ، سبحانك يا رب. الله الله. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض الله. ورفع بعضكم فوق بعض درجات. ايوه سبحان الله، احسنتم ما شاء الله. ما احسن هذا الوقف، سبحان الله. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. الله أكبر. تكبير ما شاء الله، تكبير. الشيخ يستصعب هذا المقام، لا يقرأ إلا أمثالك. ما شاء الله. الله يبارك فيكم، زادكم الله علما وعملا وفنا. ما شاء الله. أيوه. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله الله ما شاء الله، أحسنتم. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات. الله ما شاء الله. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما الله أكبر. ما شاء الله شيخ، الله أكبر. رفعكم الله درجات في المقامات، أنك ترفع كل يوم المقامات ودرجات. ما شاء الله.
رزقنا الله وإياكم جميعا. الله الله. إن ربك سريع العقاب. يا سلام. إن ربك سريع العقاب. يا سلام. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله ما شاء الله. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. تكبير تكبير. حياك الله شيخ. ما أحسن هذا الوصل ما شاء الله، والوقف ما شاء الله. نفاسة جميل. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض. الله سبحانك يا رب. جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات. الله الله الله. ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. أيوة ما شاء الله أحسنتم. إن ربك سريع العقاب. الله يا سلام. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ما شاء الله. تكبير تكبير. الله الله. زيدك. علم القرآن. خلق الإنسان. سبحانك. علمه البيان.
ما شاء الله، سبحانك، احسنتم. ممتاز. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر، ما شاء الله. الله ممتاز، ما شاء الله. نعم نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. نعم. خلق الإنسان الله. علمه البيان. ايوه ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. الله أشد أذنا للرجل الحسن الصوت يقرأ القرآن يجهر به، وأنت ما شاء الله تقرأ وأنت ترقى في سماع القراءة. الله الرحمن يسمع. الله أكبر، الله أكبر، تكبير. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. يا سلام. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. الله أكبر، تكبير. الشيخ حرك ما شاء الله، بازغة على رؤوس القراء ما شاء الله، محرك القلوب، ملك المقامات. زادكم الله علما وعملا وفنا. ألا تطغوا في الميزان. ألا تطغوا في الميزان.
وفقنا الله. الله الله، احسنتم. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. ايوه ما شاء الله، احسنتم، مميز، ممتاز شيخ حرك، احسنتم ما شاء الله. ما احسن هذا الوقف، فيها فاكهة. رزقنا الله جميعا من الدنيا، في الدنيا والآخرة. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله الله، وفقنا الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. الله ما شاء الله شيخ، ما شاء الله. الله الله. فيها فاكهة. الله. فيها فاكهة. نعم. الله. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. الله ما شاء الله، سبحانك يا رب. اذكروا الله. الله الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. تكبير. ما شاء الله. والله لا نكذب بآلاء ربنا، فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. الله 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 الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. الله الله. الله أكبر. افتح عليك. وخلق الجان من مارج من نار. الله الله أكبر. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله الله الله. رب المشرقين ورب المغربين. نعم ايوه. الله اكبر. الله الله.
رب المشرقين ورب المغربين. الله، أحسنتم، طيبين. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. الله، تكبير تكبير. شيخ حرك حياك الله، ما شاء الله. تقرأ تفسر، قراءتك تفسر ما شاء الله، توضح المعاني. الله أكبر، الله الله. رب المشرقين ورب المغربين. أيوه. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. الله أكبر، ما شاء الله، الله أكبر. الله يفتح عليك، ما شاء الله. بينهما برزخ بينهما برزخ أيوه. بينهما برزخ لا يبغيان. الله، ما شاء الله. نعم. فبأي آلاء ربكما تكذبان. شيخ ممتاز هذا المقام، ما شاء الله، ممتاز. ليس يقرأهم صار، ما شاء الله. مقام أي عدد مقام خليط منهون عدد مميز، ما شاء الله، تطاول. ايوه. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. الله، فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله، ما شاء الله. يخرج اللؤلؤ وأنت لؤلؤ القراء، تلألأ في سماع القراءة، ما شاء الله. الله أكبر، لؤلؤ، ما شاء الله. ضيفنا لؤلؤ القراء، ما شاء الله، نجم لامع بدر ساطع. الله أكبر. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان.
يا سلام، تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ، زدنا زدنا يا شيخ، ما شاء الله شيخ، ما شاء الله. شيخنا يقول ما شاء الله، بارك الله. شكرا. تمد وكأنك تلعب في البد، ما شاء الله ما شاء الله. كل من عليها فان. الله أكبر، وجه ربك. كل من عليها فان. أيوة. ويبقى وجه ربك. أيوة ما شاء الله. ويبقى وجه ربك. أيوة، حي لا يموت. كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الله ما شاء الله، تكبير تكبير. شيخ حرك حياك الله، كأنك تتكلم مع المستمعين بكلام الله عز وجل، ما شاء الله. تتكلم مع المستمعين وتفسر قراءتك، ما شاء الله. الله أكبر، أحسنتم. كل من عليها فان. الله. ويبقى وجه ربك. أيوة، الله أكبر. ويبقى وجه ربك. الله. كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ، جميل. طيبين. تقرأ القرآن وأنك تعلم المقامات، كأنك تعلم المقامات المستمعين، ما شاء الله. زادكم الله، تقبل الله. الله أكبر. الله تكبير. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. الله الله، ممتاز مميز، ما شاء الله مميز. زدنا. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. ايوه ما شاء الله. لا إله إلا الله. الله اكبر. وحدوا. لا اله الا الله، ما شاء الله. ما شاء الله. والله أكبر. الله
أكبر. والله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. ولله الحمد. سبحان الله. أحسنتم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ. الله. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ. حلاوة عذبة وجذابة رائعة. مقام حرك ممتاز. لن يقرأ أمثال ذلك إلا أمثاله. ما شاء الله. صلي وسلم وبارك عليه. اقرأ. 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 اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. نعم. سبحانك يا رب. الله. اقرأ. اقرأ. الله. اقرأ. صلى الله على حبيبي. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله أكبر. صلى الله على حبيبي. صلى الله على النبي. الله الله. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله أكبر. خلق الإنسان من علق. نعم نعم. الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ. اقرأ. الله. اقرأ. اقرأ. الله الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. الله. أحسنت. الله العظيم. الله الله. دعاء. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك اللهم لنا فيما
أعطيت وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن وزينا بالقرآن وشفعنا بالقرآن وارزقنا بالقرآن واجعله لنا في الدنيا منهاجا وفي القبر أنيسا ويوم القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.